السلام عليكم، معكم حمزة من نزولايت. اليوم غادي نشوف واحد challenge reversing binary سموه anti debugging، فيه 100 points تاع 50 CTF 2016. عطانا واحد ال fichier سموه bin، ياك؟ هذاك ال bin غادي نحلوه بال hex editor وغادي نشوفو بال signature بلي يبدا بال MZ. Signature كي يبدا بال MZ عرف بلي شغل exécutable تاع Windows، ياك؟ Donc نحلو CMD، نشوفو زعما ال programme شي يدير، ياك؟ سمحولي، bien sûr تحرزو شويه مع ال antivirus، des fois شغل يديتيكتي بلي c'est un virus ولا هكا، mais c'est pas un virus, enfin espérons que c'est pas un virus. Donc كيما هكا .exe، درنا زعما backup, on sait jamais. نشوفو شي يدير. Bon، على حسب شوف راه يسقسي شغل mot de passe، bien sûr منعرفوش ال mot de passe. Donc غادي نشوفو ب IDA. IDA c'est un شغل disassembleur، فيه تانيك decompiler. مش عارف ولا حنا غادي نستعملو IDA Free، مش عارف ولا فيه decompiler، mais المهم فيه disassembler هذا، وحنا منسحقوش ال help. نخيرو زعما fichier جديد ونقولو بلي c'est exécutable تاع Windows PE، ياك؟ OK، نخيرو ال fichier، ouvrir. Bon، هناك شغل باش c'est un wizard زعما كيف غادي ياناليزي وكاع. حنا نديرو كلشي par défaut. كي تشوفو هنا نعرف بلي راه ياناليزي في ال programme، ياك؟ Bon، IDA c'est اللي مليح فيه وهذا ال free زعما شغل باطل. كاين تاريخ ال pro qui est plus شغل خير منها bien sûr، بصح يسوى بزاف دراهم. وهذا اللي كسموه parce que normalement يكون عندك disassembly كيما هكاك، شغل assembly كيما هكا، بصح شغل des fois تجي شويه صعيب زعما تقراه كيما هكا. Donc هذا IDA Pro فيه شغل graph view، شغل جرافيك هكا باش تعرف زعما ال flow كي يخدم زعما à peu près كيما هكا. وعندنا تانيك هنا string window. String window هذا c'est زعما كاع les strings اللي يلقاوهم في ال programme، كيما هنا input password شفناه قبيلات، ياك؟ وكاين شحال هنا bit detected debugger كذا كذا كذا. Donc هذا ال programme sûrement فيه زعما des techniques anti debugging. Donc غادي يبان لك نقدر نفوت زعما bypass it. على حسب شوفها هذا زعما c'est suspicieux، زعما عرف بلي بالك c'est un flag ولا بالك ال mot de passe encrypté، راك فاهم؟ هي زعما في ال début تقعد تشوف زعما شا كاين هكا، زعما تشوف reconnaissance كيما يقولو. Bon، كي ندوكو عليها هنايا غادي يورينا زعما وين جاي في ال binary. و bien sûr نجمو نروحو كسموه، نروحو وين راه référencé في ال binary. Donc هنايا راه هنايا في هذا كسموه يكون هنا زعما في ال flow تاع ال programme. وهنا راك تشوف هنا شغل assembly XOR كدا كدا، تسمى عرف بلي sûrement راهي شغل يديكريبتي في ال password ولا ال flag، ياك؟ حنا كي نقعدو نطلعو كيما هكا سما رانا نشوفو bit detected debugging، شغل ال flow هذا كيما هكا، نشوفو زعما وين كيفاه نوصلو هذاك المرحلة هذيك، ياك؟ وهنا كدا نقعدو نتبعو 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 نتبعو، نشوفو واش راه يقول هنا هكا كدا. Your password is correct، سما ça veut dire هذاك ال ASCII هذاك اللي لقيناه، سما هذاك هو ال flag، parce que هنايا راه يقول your password is correct، سما هنايا راه يتشيكي ال password تاعنا، ياك؟ سما الا يكون password نيشان يقول لك your password is correct، بعد يشوف الا كاين debugger، فاهم؟ ولا ال password ما يكونش correct غادي يروح زعما شغل هنا كيكون كاين if statement، غادي يروح بلاصه واحده اخرى. Bien sûr, sûrement غادي يخرج من ال programme، راك فاهم؟ ها كيما راه يقول لك password is wrong، ياك؟ ثم نلقى نشوفو هنايا زعما ال mécanisme، نشوفو هنا راه يسقسي على ال password، ياك؟ هي زعما en général من زعما تفهم زعما كل instruction شدير، تشوف زعما غير en général شي ال programme كيفاه يخدم، ومن بعد كي زعما نقولو نسحقو زعما حاجة spécifique ولا هكا، تماك واه نسيو نحاوسو نفهمو ال assembly. كيما هنا راهي هنا شغل راهي يحط هدف sur فوق stack، من بعد يقول call، هذا ال call هذا ça veut dire sûrement غادي ي imprimer هذا ال string هذا، ياك؟ وهنا كي تشوف هنا move move move، سما انا كاين شغل فيهم des valeurs، سما راه يحطهم quelque part هكا. كي ندير double clic عليها، ياك؟ هادو هما les valeurs. دركا IDA يعاونك des fois، تنجم دير undefined كيما هكا، تقولها yes، شغل اللي يعاونك شوية تنجم، parce que des fois IDA لك تعاونه زعما comment dire تعاونه في ال decompile كيما يقولوا. ثم ال password هذا هو I have a pen، parce que هو غادي زعما يكومباريه. Donc غادي نعاودو نجمو نروحو لل CMD، ياك؟ نكتبو I have a pen بال point bien sûr. قالك your password is correct، بصح ما راه يدير والو. Donc غادي sûrement نحلوه بالك كاش anti debugger ونشوفو واش غادي يدير، ياك؟ نحلوه بال debugger، ولا anti debugger. كاين واحد ال debugger سموه X32 DBG، كاين ثاني X64 DBG، حوسوا عليه في الانترنت في جوجل، il est très bien، open source وكاع pour Windows، enfin نستخدمه في ال Windows. ولا غلط، حليت نفس ال fichier، سمحوا لي. هنا recent files، لا لا لا، نروحو هنايا كيما هكا ونحلوه. Bon، في البداية دائما شغل يحبس في ال début تاع ال programme. من بعد نقولو له play. راني حطيت، راني نقلعو كاع les breakpoints هادو، حطيتهم قبيلات. ريموف اول هيك، نعاودو نحلو ال programme. Voilà، كيما هكا. شغل دركا كي تشوفها حصل، عرف بلي راه شغل راه يسقسي pour input ولا حاجة كيما هكا. ثم نحطو breakpoint هنايا ونعاودو نحلو ال programme باش كي يجي في ال breakpoint يحبس هنا. دركا كاين زعما في ال debugging تنجم تدخل في ال instruction، زعما في ال fonction، وتنجم تانيك تاكزيكوتي ال fonction بلا ما تدخل فيها. Donc حنا في هذا الخطرة غادي ندركو على F7 باش ندخلو في ال fonction شراه يدير، ياك؟ Bon، دروك راني نقعد دروك على F8 باش نفوتو على les instructions حبه بحبه، نشوفو زعما شراه يدير، اناليزو الدعوة كيما هكا، راكم فاهمين؟ Donc des fois مخصش تفهم كلشي، غير تشوف زعما ال flow اللي راه يروح. Donc كيما هنا راكم تشوفو get command line، سما sûrement غادي بالك pour l'input ولا هكا، sais pas، نشوفو patati patata. حصل لي هنايا، تسمى راه يسقسي pour input. نعاودو نديرو breakpoint هنا، نعاودو نقلعو من جديد، deuxième fois، troisième fois. دروكا ندركو على F7 باش ندخلو في ال fonction حبة بحبة. دركا راه غادي يسقسينا على ال input هادي، sûrement print. دركا عندك. يافيشيها لنا. دروكا حبس شغل هاد راني نقعد ندورك على F8 حبس راه يحوس على ال input. نديرو هنا تاني breakpoint on sait jamais. نعطوه ال input I have a pen. دركا على enter. دركا راه جا هنايا. دركا راه sûrement غادي يكومباري string زعما ال password اذا نيشان ولا لا. Après يقول لك your password is correct. Voilà كيما راكم تشوفوا. هنايا دوكا غادي شغل يعيط واحد ال fonction is debugger present ونخلوه يكزيكوتيها. دركا راه يقول لك غادي امبريمي لنا but detected debugger، سما ديتكت لنا ال debugger هنا، يعني غادي ديتكت ال debugger هنا كيما هكا. دركا نشوفو واش غادي يدير. نديرو هنا breakpoint on sait jamais. دركا في هاد ال fonction غادي sûrement parce que غادي هاد ال fonction ندخلو فيها. هاد ال fonction هي ال exit، parce que غادي يكون نديرو F8 عندك ال programme حبس، هذاك هو تسمى ال exit. ثم غادي نعاودو نحلو كسموه، نعاودو نروحو وين كنا، نسقسي على ال password but detected debugger. دركا ندروك على F8. دركا غادي دير F7 step into. Donc هذا هو ال fonction باش يخرج من اللي قلنا ال programme. Donc هذا هو ال prologue، وهنايا غادي شغل يعيط لك سمو. Donc حنا غادي تاع نديرو غادي نباتشو ال binary. ال patch صافي ديال زعما غادي موديفيوه. Donc غادي حنا نقولو له باش ما يخرجش. Donc حنا شنو نديرو له binary fill with nops، و nop شاولا هذا داير no operation. تسمى دروك غادي موديفيو كسموه اللي قلنا ال binary باش ما يوليش يخرج. كندركو على patches contrôle P، نجمو هذا نكسبورتوه باش خاطر جاي نعاودو نجمو نامبورتوه، راك فاهم. Donc export باش نقول no exit، no exit، نديرو save. Donc حبة بحبة F8. عندك دركا غادي هذا الثاني قلنا ال exit function، بصح puisque باتشيناه دركا صاي ما غاديش يولي يخرج، غادي يولي يزيد يكمل طريقه. Donc نزيدو كيما هكا check remote debugging. Voilà شو راه يتشيكي بزاف صوالح، راك فاهم. منقدرش نتقلقو sait jamais نزيدو هنايا OllyDbg Unity، سما راه يحوس على الا كاين IDA. Voilà دخل فيه نعاودو نحطو هنايا breakpoint. دوكا حبس لي في ال ID فوقيلا، حبس سما sûrement صرات حاجة ماشي مليحة. Donc هذاك ال ID غادي نعاودو شغل نعمروه بال nop باش نفوتو. Bon les mêmes كسموه نعاودو ندخلو هنايا pen. هادي بالك peut-être نجمو نوتوماتيزيوها، بصح معليش الخطرة pen كيما هكا. ايه وخاصنا تاني ال patch نعاودو نيمبورتوه، ال patch هذا on sait jamais. Voilà كيما هكا. قلنا هاد ال ifdef نعاودو نباتشوه في ال with nop ياك. Bien sûr نكسبورتو كسموه no ifdef. يعني bon هاد les noms شكلتهم فاهم. Voilà F8 عندك دروكا متكراشاش. حبة عندك هنايا راهي نشوف هاد ال string هذا راك فاهم. تسمى هذا حنا خصنا نروحو هنايا ياك. شوف هنايا دركا كاين شغل مقارنة quelque part هنايا sais pas تاعش، المهم كاين مقارنة. عندك راه يقولك هنا jump is taken، ça veut dire غادي ينقص quelque part autre part. كي غادي ينقص هنا غادي يقولك password is wrong، تسمى مانيش باغي نروحو تما. Donc حنا شنو نجمو نديرو؟ نجمو soit هادي نعمروها بال nop، soit نقولو هنا في ال debugger نقولو له skip next instruction. تسمى هاد ال instruction ما غاديش شغل يكزيكوتيها راك فاهم. Donc نقولو له skip next instruction. دروكا رانا هنايا، دروكا حبة بحبة بال F8 نجمو هنا تنديرو له قلتلكم زعما باتشو. دروكا رانا في البلاصة وين رانا باغيين نكونو. راه يدير صوره بالكسمو هذاك ال string هذاك. Bon هذا c'est sûrement un loop. عندك صاي راه يبدا يبان ال flag sec voilà seccomp flag يبدا كيما هكا. هاك تسمى check. راني دروكا ندروك على ال F8. هذا هو شغل ASCII وقيلا هذا. هذا هو la fin تاع ال flag كي يجي باين. دركا وقيلا يكون كمل. دركا عندك راه يقولك check message box، صافي يدير sûrement pop-up ولا هكا. دركا نشوفو ال programme هذا. Voilà هذا هو ال flag. Bon j'espère عجبتكم هاد الفيديو، ان شاء الله الى الحلقة القادمة. السلام عليكم.